ازيكم يا حبايب قلب ام لولي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير كلكم. طبعا زي ما عودتكم ما تنسوش انزل مقطع صغير على التيك توك، ولو عايزين تشوفوا الفيديو كامل للاخر وتكملوا معايا القصة اللي هحكيها لكم النهاردة، الفيديو كامل على القناة بتاعة اليوتيوب واللينك بتاعها في البايو بتاع التيك توك. طبعا ما ننساش التعليق الجميل بتاعكم، ونصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. وطبعا ندعي لاخواتنا في فلسطين هم واطفالهم. دعوة حلوة منكم للناس دي، الناس الغلابة دي، دعوة منكم حلوة كده يمكن تهون عليهم شوية اللي هم فيه. قصة النهاردة لو حابين تكملوها للآخر في القناة زي ما قلتلكوا هنكمل القصة مع بعض للآخر. أنا القصة دي يعني حابة رأيكم فيها، لأن طبعا يعني صاحبة القصة مستنية تسمع رأي حبايبي في الموضوع ده. هي طبعا البنوتة ساكنة في بيت عيلة، هي متجوزة وساكنة في بيت عيلة، وطبعا أهلها ناس يعني على قد حالهم، مش في مقدرتهم ان هم كل ما يروحوا يزوروها ان هم يجيبوا لها حاجات كتير وكده. هم يعني على قد حالهم، فطبعا أهل جوزها مش عاجبهم حاجة زي كده، يعني مش عاجبهم ان أهلها بيتصرفوا التصرفات دي، مع ان هم مش بإيديهم، يعني كل واحد ليه ظروفه وليه مقدرته. فطبعا دايما بيقارنوا ما بينها وما بين سلايفها، ان سلايفها اهلهم بيجيبوا لهم ويودوا لهم والكلام ده كله. طبعا الموضوع ده بيضايقها وبتصعب عليها نفسها وبتصعب عليها اهلها، بس طبعا مش هتقدر ان هي تضغط على اهلها وتقول لهم هاتولي، لان هي اكتر حد ادرى بظروفهم يعني. فطبعا جوزها جه وقعد واتكلم معاها وقال لها اهلي دايما بيتكلموا معايا ان اهلك ما بيجيبوش ما بيودوش، بحكم ان هم في بيت عيلة يعني. طبعا هي جت في مرة كانت رايحة تزور اهلها و... وهي راجعة على البيت قعدت تفكر تعمل ايه وكده عشان تكبر من اهلها شوية، وفي نفس الوقت ما تضغطش عليهم وتطلب منهم حاجة هم مش في مقدرتهم ان هم يعملوها يعني. فطبعا هي معاها الدبلة بتاعت جوازها، فوهي راجعة على البيت فكرت ان هي تبيع الدبلة بتاعتها وتجيب طلبات وهي مروحة على بيت اهل جوزها، على اساس ان اهلها هم اللي جابوا لها الحاجات دي وهي مروحة. وبالفعل عملت كده، وقفت باعت الدبلة بتاعتها، وقفت اشترت طلبات كتير وحاجات وكده وبقيت الفلوس اللي فاضت معاها قالت لأهل جوزها ان باباها جاب لها الحاجات دي كلها واداها بقية الفلوس تبقى مصاريف معاها، عشان تبقى داخلة راسها مرفوعة منها ان هي كبرت اهلها، وفي نفس الوقت ما ضغطتش عليهم لان هي ادرى بظروفهم يعني. فطبعا هي عملت كده، وبعد ما عملت كده واهل جوزها كبروا بيها ورحبوا بيها، لان هما الاول طبعا يعني ما كانش فيه ترحاب بيها على طول وسطيهم، على طول مش قابلين وجودها بسبب ان اهلها ناس على قد حالهم يعني. ودايما كان في مقارنة ما بينها وما بين سلايفها. لما عملت كده بقى رحبوا بيها وبسطوا، مع ان هي طبعا الامور عمرها ما بتتاخد بالمظاهر والكلام ده. انا شايفة ان دي كلها مظاهر، يعني ان انا اهلي يجيبولي او يودولي كل واحد على قد حاله، طالما رفعوا راسي ويعني ودخلوني وسطيهم وانا رافعه راسي، كل بقى الحاجات دي كلها مظاهر. هم انا شايفة ان هم بياخدوا بالمظاهر كده، لازم يبقى في تقدير. طبعا هما اتبسطوا وفرحوا ورحبوا بيها والكلام ده كله، وجوزها فرح جدا. بس هي المشكلة هنا بقى ان هي بعد ده كله هي بتفكر في موضوع الدبلة اللي اتباعت. هما لو خدوا بالهم ان الدبلة اتباعت او جوزها لو خد باله، طبعا هنا المشكلة هتبقى اكبر، مش هتبقى مشكلة بس طلبات ما بتجيش ولا ان اهلها بيجيبوا لها ولا بيودوا لها. هنا المشكلة هتبقى في الدبلة اللي اتباعت، دبلة جوازها. فهي عايزة رأيكم وعايزة حل منكم. فأنا طبعا يعني أنا حبيت أشاركوا في الموضوع ده، ولو في حد فيكم عنده رأي ليها أو تعليق جميل ليها تعمل إيه، ياريت يقولهولي في التعليقات، عشان أنا يعني هي أكيد هتشوف تعليقاتنا مع بعض ونرد عليها ونقول لها تعمل إيه في مشكلتها دي وتحل مشكلة الدبلة إزاي.
بس فانا طبعا مستنية بقى تعليقكم الجميل ورأيكم في القصة بتاعت النهاردة، ولو حابين ان انا احكي لكم، يعني اي حد يحكي لي مشكلته، لو انتوا حابين ان انا احكيها لكم في الفيديوهات بتاعتي قولولي برضو، لان يعني احنا بنساعد برضو اي حد عنده مشكلة او حاجة، بنحاول ان احنا نحلها له على قد ما بنقدر، لو عندنا رد ليه او نعلق له تعليق على مشكلته ان هو ممكن يقدر يحلها بنعملها. يعني كل واحد في ايده حاجة يقدمها لغيره اكيد مش هيبخل بيها. فانا طبعا مستنية تعليقكم الجميل ليا، ولصاحبة المشكلة نقول لها تعمل ايه وتحل مشكلتها ازاي. ودي كانت نهاية القصة النهاردة اللي انا بحكيها لكم، ونهاية المشكلة بس. وده طبعا الروتين بتاعي، انتوا اكيد يعني خدتوا على الروتينات بتاعتي وبتعجبكم. انا النهاردة يعني يعتبر ان شاء الله اخر يوم ليا عند اختي، فقلت بقى قبل ما امشي امسك الغسيل اللي عندها اغسله. فمسكت بقى طبعا زي ما انتم ما متعودين ان انا بحط البيضات لوحديها، يعني الحاجات الفاتحة لوحديها والغوامق لوحديها، فغسلت وبشطه في الغسيل، وبعديها بقى هنشره، لان ده طبعا يمكن يكون اخر روتين عند اختي النهاردة، وهرجع بقى بيتي بالسلامة، ونبدأ نعمل الروتينات مع بعضينا هناك والفيديوهات نعملها هناك. لان انا طبعا اكيد بيتي وحشني، وانا عارفة ان هو بيت اختي بيتي، بس بيتي وحشني برضو، والروتينات في بيتي وحشتني. فمستنية بقى تعليقاتكم الجميلة. هنا هنحط بقية الغسيل عشان بقى نروح ننشر مع بعض. ويا رب قصة النهاردة تكون عجبتكم وتدوني رأي جميل منكم. هستنى رأيكم كلكم في القصة بتاعت النهاردة، نقول لصاحبة المشكلة ايه وتعمل ايه في مشكلتها وتحلها ازاي. بس صدقوني انا شايفة ان يعني في حاجات كتير ممكن البني ادم يعني تبقى حلوة فيه عن ان اهله بيجيبوله او يودوله. يعني ممكن شخصية الواحد، طيبة اخلاقه، يعني الاخلاق فوق كل شيء. ممكن هي تكون بنت طيبة او اخلاقها طيبة، وممكن اهلها برضو يكونوا ناس طيبين، فمش بالطلبات ولا بالشراء، ولا ان مثلا سلفتي اهلها بيدخلوا لها حاجات كتير وانا لأ. فانا شايفة من وجهة نظري انا، ولو في حد بيعارضني يقولي ان وجهة نظر اهل جوزها مش حلوة، يعني وجهة النظر بتاعت اهل جوزها مش حلوة خالص، ان هم يحرجوها او ان هم يعني يقللوا منها او يقللوا من شأن اهلها. ده مش حلو، لان هم اكيد لما جم خدوها لابنهم اكيد كانوا عارفين بظروفهم هم، يعني اذا كانوا ناس على قد حالهم او لا. طالما هم ناس بتاخد بالمظاهر وبان اهلها يجيبوا لها كل ما يجوا او يحطوا لها، انا عارفه ان الاهل لازم مثلا يرفعوا راس بنتهم ويجيبوا لها وكده، بس في ناس ما عندهاش المقدره لكده. يعني في ناس بتبقى ظروفهم على قد حالهم، فده غصب عنهم مش بايديهم. فاهمين انا اقصد ايه؟ فطبعا ده انا شايفه انه غلط من اهل جوزها جامد جدا، ان هم يجرحوا فيها او يقللوا من شأنها قدام سلايفها او الكلام ده كله. لان كلنا اولاد تسعة، يعني سواء فقراء او اغنياء، ده نصيبنا وده اللي ربنا كاتبه لأي حد. يعني ده النصيب اللي ربنا كاتبه لأي حد، اكيد مش هنعترض. فاهمين انا اقصد ايه؟ هنا طبعا كنت بقى بكمل النشير بتاعي. ويا رب روتين النهاردة يكون عجبكم والفيديو يكون عجبكم، لو كملتوا للآخر أكون شاكرة ليكم، لأن أنا طبعا حابة أن الصفحة توصل 1000 مشترك يعني، ولو وصلتوها لأكتر من كده أكون شاكرة ليكم جدا. لأن أنا بفرح والله لما بلاقي الصفحة بيبقى عليها مشتركين وبيبقى عليها تعليقات، بجد ببسط من جوايا جدا، لان انا في احتياج لده. بس وزي ما عودتكم بقى هسيبكم في اخر الفيديو تتفرجوا على الفيديو براحتكم للاخر،
عشان مبقاش طولت عليكم، وباي باي يا احلى متابعين في الدنيا.